بروناي ونحن في اجتماع المجمع الفقهي في شهر يونيو الماضي، وذهب الإخوة في رحلة وتركوني، فوجدت فراغا يوما كاملا، وكنت متضايق من كثرة اللي يقولوا عن الأصوليين والأصولية. فكتبت قصيدة اسمها أصولي أصولي، أصولي أصولي، أجل أنا لا وصولي، أصولي فلي أصلي ولي نسب الحنيفي، وأصل أصولي القرآن دستور الإلهي، وسنة أحمد المختار لي زاد وليري، وقانون يا شرع الله للشرع الفرنسي، فما يقضيه مقضي وما ينفيه منفي، ولائي كله لله لم يشرك به شيء، أعادي من يعاديه ومن يرضاه مرضي. أصولي أصولي، فدعني يا أصولي، أصولي عميق الجذر لاك سواي سطحي، لأصلي أنا مشدود بأصلي أنا محمي، هواي وعشقي الإسلام لا لبنى ولا مي، وأهلي أمة الإسلام لا قيس ولا طي، أئن لهم إذا مرضوا وأحيا إن هم حي، وأشدو إن هم فرح وأبلغ إن هم عي، وينزف مني الدم حين يجرح ثم بسني، وأصرخ آه حين يشاك جامي وكردي، ويغلي مرجلي إن مس حول القدس قدسي، أليسوا إخوتي في الله بل هم جسدي الحي. أصولي أصولي، فدعني يا ضلالي، إلى التوحيد أدعو لا لما يدعو الخرافي، وألزم هدي أحمدنا وإن جافاه بدعي، وأعلي راية الإسلام وأرعى أمر ربي إن من يرعاه مرعي، وأعلي راية الإسلام مهما قيل رجعي، ولا يثني عناني عنه سفاح تتاري، لسان نظامه الكرباج والتعذيب والكي، ولا قلم خؤون الفكر بالدولار مشري، يساري إذا شاء وإن شاء يميني، ولا وغد عميل ربه المعبود كرسي، يحركه يهودي ويأمره صليبي، ومفتيه مسيلمة وخازنه حرامي. أصولي أصولي، أصولي أصولي، بعين الله مرعي، أصولي ولكني بساح العلم عصري، تفوقت على الأقران حتى قيل جني، وكم لي إخوة نبغ فضائي وذري، أعانتني صلاة الفجر إذ نام البهيمي، وذكر الله في الأسحار إذ مولاي منسي، ووردي من كتاب الله لي مدد سماوي.